نيجي بقى للسان سكرين. خلصنا المرحله بتاعه تنظيف البشره واستخدام التونرز، نيجي بقى للوقايه قبل ما ننزل للشارع. النظره العامه للسان سكرين هي اي حاجه بحطها تبدا تعمل لي بروتكشن اجينست اليو في اي واليو في بي اللي هي الاشعه الضاره بتاعه الشمس، سواء اللي هتعمل لي التهابات للبشره وتخليها تسمر، او اللي بتتعمق اكتر وتكسر عندي الكولاجين وتزود فرص الاصابه بالشيخوخه والتجاعيد بتاعه البشره، واللي لا قدر الله مع الوقت ممكن تكون احد اهم اسباب السكين كانسر. الكلام ده مشترك في كل السان سكرينز، انما المهم هنا في الجلو لايت سان سكرين ان التركيبه مختلفه، بتقدم شويه حاجات مش موجوده في تركيبات تانية. من اهم الحاجات اللي موجوده في البلو لايت سان سكرين هو الليكورش اكستراكت او خلاصه العرقسوس، وده عشان تبقوا عارفين يا حضرات بيعمل حاجتين مهمين جدا للبشره. اول حاجه بيديني تاثير انتي انفلاماتوري او مضاد للالتهاب زي الكورتيزون بالظبط، وبالتالي الالتهابات اللي موجوده مش هتحصل، زائد الاسمرار اللي بيجي عنها مش هيحصل. ودي النقطه الثانيه اللي بيعملها الليكورش اكستراكت، وهو ان بيمنع عمليه تكوين الميلانين بيجمنت اللي هو الصبغ اللي بيدي اللون بتاع البشره، وبالتالي التفتيح عمله بشكل مباشر وغير مباشر، غير كمان تقليل الالتهابات اللي حصلت. نروح للحاجه الثانيه اللي موجوده عندنا في البلو لايت سان سكرين، وهو ان احنا معانا الكولاجين. وهنا الكولاجين مش حجمه كبير، ده بنسميه هيدرولايزد كولاجين. واتكلمنا قبل كده في حلقه الكولاجين ان مهم ان يكون متكسر لجزيئات ثنائيه وثلاثيه عشان امتصاصه يكون عالي. هنا موجود معانا في الجلو لايت سان سكرين عشان يخش يملى الفراغات اللي في البشره، يقلل فرص التجاعيد، ولو حصل لا قدر الله اي تكسير للكولاجين يحاول يعوضه، وبالتالي فرص الشيخوخه المبكره تكون اقل، وتاخد حمايه مضاعفه من السان سكرين. ده غير طبعا وجود البنثينول وفيتامين اي، ودول مهمين جدا عشان خاطر استعاده توازن الترطيب المائي والدهني للبشره. فكده انت قدام سان سكرين معاه 4 حاجات تانية اضافيه. افتكر دايما ان صحتك اهم.